وداعتك باب الحوش ما شايفته. من البيت للجامعه، من الجامعة للبيت. شنو يعني؟ وداعتك. عم انت محظوظ، بالعافية عليك. وين اكو هيجي هسه؟ هذا شيء نادر، يلقى واحد يجيبنا من البيت للجامعه، من الجامعة للبيت. بس انت امك دعيت لك. وليد، انت صاحب ام وخوات، لا تحكي عن الناس هيجي. لا ما حاكي، بس اقول يعني هاي لقطة لا تضيعها من ايدك. شلون اضيعها؟ لك ما حد جايسها هيجي. شنو هاي؟ انت شايف بنيه بس امها تبوسها؟ بس ما تبوسها؟ طبعا. يابا تستاهلها. جدي جدي جدي. هي هاي. بابا، حلو جه. هلا، شلونكم شباب؟ هلا. لا. رهومة، حياتي عمي. شلونك حبيبي؟ حبيبتي، مشتاق لك. بدون الله، شو صاير؟ وينك بتبيني؟ بدون الله. مو قاعدين؟ sorry حسوني. هلا، مشتاق لك، شنو هذا؟ اسفه كلش، بس وليد صديقي من زمان. ايه. صاحبتي 30 سنوات. لا بشرفك. من كان بيتهم واصل البتلو، هسه كمل مو؟ اي، من زمان. ما شاء الله، شلون الحجية؟ الحمد لله زين. حبيبتي. الحمد لله. حليانة تخبلي. تعرفها؟ طبعا. شو ريهام، هلا شباب ومشتاقة لكم. Sorry حسوني، بس اني انحب بسرعه، مو بيدي. اي صح حسوني، هي تنحب. إيه. انت تنشب. يلا، اشتاقت لك. حمولي قاعد بالسيارة، شو اقول له؟ ايه، هسه جاي. متأخرين. لا. يلا. انا نفسي حمودي بعد.